j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم عندي في القناة. يوم جديد وفلوق جديد. اليوم سي ما 3 جورني تاع الصيام، ان شاء الله ربي يتقبل مني ومنكم ويقدرني ويقدركم. اليوم ثاني تلاقينا في اللوطو اون فيت باسكو حطيت صغار، قلت لكم حطيت مي زونفون ومن بعد كنت باغيه نروح نقضي واحد الكواغط، سوف كو الكواغط بروحهم نسيتهم في الدار. عليها اللي عاود فت للدار، جي ريكوبيري لي بابي ودروك قلعت. كنت باغيه نقلع، نوضت اللوطو كنت باغيه نقلع وكانت لا راديو نسمع. نسمع باللي لا فرانس كاع غادي تفوت couvre feu 18h. mais 18h genre 6 c'est fini 18h. et قال لك à part bien sûr pour récupérer les enfants de l'école ou bien rentrer du travail. Comme ils vont faire ça apparemment pendant 2 semaines. Ici la situation sanitaire غادي تقعد كيما هكا، غادي يديروا لنا un reconfinement total. vraiment انا غير ما يبلعوش لي زيكول، انا نقعد كونفيني في الدار بصح نقعد وحدي parce que c'est dur d'être dans un appartement. quand même les appartements تاع باري راهم معروفين صغير avec 2 enfants en bas âge. en plus il fait froid, il fait pas beau، ما عندكش وين تديهم براتيكمون كاع الصوالح تاع لي زاكتيفيتي كلشي مبلع. دوكو ما عندكش وين تديهم، يقعدوا معاك H24 في الدار. نو فريمون انا يما يبلعوش لي زيكول باسكو غادي ندير ديبرسيون سيفير فريمون. ربي يجيب الخير وصاي. المهم قلت لكم غادي نروح نقضي كواغطي ومن تما غادي نديكم معايا لواحد المغازان. جو سوي سور كو كاين اللي يعرفوه، مي كاين بزاف اللي ما يعرفوش. هاد المغازان دو طون ان طون كيكون عندي شويه الوقت نروح نضرب فيه طله باسكو يدي الوقت، باسكو خاصك تخنتشي باش تلقاي. مي شوفوا تلقاي دي بيبيت اي لي بريو فريمون ريان ا دير. بنتي دخلت في موا جانفي، ديبي جانفي دخلت ليكول، صافي 2 سمان. اي قسما بالله قشها كاع طاشتها بلا بينتور. جو سوي كوميم شوكي. لا كريش كانت صافي 3 ans 2 ans et demi وهي في لا كريش، عمرها ما طاشت لي اوطون دو فيتمون كيما هاد 2 سمان. جو كخوا في لا كريش كانوا يلبسوهم دي بلوز، مانيش عارفه. مي غادي نسقسي لا ميتريس، غادي نسقسيها الا كان نشيلها هكا اون بلوز تولي تلبسها لها من الفوق باسكو سي با بوسيبل. اون بليس هادو لي طاش ما بغاتش تروح، سيت كلشي ما بغاوش يروحوا. دوكو غادي نروح نضرب دار. لقيت لها شي خاصها دي او، نشيلها 2 ولا 3 تاع لي اون تاع لي اون. ايا ونشوف. المهم غادي نديكم معايا نشوفوا واش كاين. وخاصني لي كولون دي با كولون بور موا. عندهم لي كولون فريمون لا كاليتي اي لو بري سا نا ريان افوار. المهم غادي نديكم ونشوفوا كاع هذاك الشيء في رحبه ان شاء الله. غادي نتكل على ربي دروك. راهي 29 هضرت بزاف صافي 20 مينوت وانا نبدا ونعاود نسوبريمي ونعاود نبدا ونعاود نسوبريمي نعاود نبدا. المهم قعدوا معايا ما تزبوش. واحد البرد، واحد السميقري، فو بوفي ميم با ايماجيني البرد. فينالمون وين كنت راح نقضي كواعطي مبلعين لو 15 و لو 22. سي با تري غراف، ما نكذبتش سي با غراف، نعاونوا لي نهار واحد اخر. اي كي كنت جايه باش نطلع في اللوطو جي بونسي ا ما في باسكو الصباح مسكينه درت لها غير ان ديباردور et un pull. c'est vrai que c'est un gros pull هذوك لي جو تو دو من الداخل، مي il fallait que ندير لها ان moins un débardeur من تحت مونش لون. j'espère que ما غاديش نخرجوهم من لا كور باسكو il fait très très froid. مسكينه شفتني والله. en plus de ça هي تالمون داري كانت في لاكراش. قلت لكم غير من جانفي صافي 2 سمان ملي دخلت ليكول. سما في لاكراش سخونه من اللوطو لاكراش، من لاكراش للوطو. en plus de ça لاكراش là où j'étais avant c'était en face. je traverse la rue راني في لاكراش. سما ماشي داك تتمشى ولا سما مانيش موالفه نلبسها هذوك، لبست لها تريكو فوق تريكو كاع. مي لا ليكول en plus de ça يخرجوا لا كور وكاع. جو كخوا كو غادي نبدا او موان نروح ندير لها دي ديباردور مونشلون ونزيدها كيما قلت لكم كيلكو بول هكا اللي يدفوا. تجوا نديكم معايا المغازان اللي قلت لكم نديكوفروه في رحبه. نروح نديكم معليش.
Alors les filles, comme tu vois, j'ai deux magasins et malheureusement j'ai rien trouvé pour ma fille. قالوا لي par rapport au Covid ما دخلتهمش تلعب بزاف et le peu اللي دخلهم طاروا به. هنا وريت لكم بلي ديت 3 كولون pour moi, c'est les seuls اللي لقيت في لا طاي تاعي. وديت واحد بارابلوي صغير هكا باسكو تاعي ودرتو ما عرفتش وين خليتو. هادو لي كولون ils sont bien. parmi les كولون اللي نغسلهم من عند نلبسهم باسكو الاخرين جينيرالمون في لا ميم جورني يديماياو. وهنايا شوفوا سوربريز طاح عندنا الثلج. هنا سبحان الله صافي موان دو 20 مينوت ملي بدا يطيح والحاله بالخوف ولات تبان بيضاء. دوكو حنا ما خرجناش قعدنا في الدار وجات لوليداتي واحد العشيه خفيفه اللي غادي نبارطاجيها معكم. مي افون غادي نخليكم مع كيلك فوتو تاع الثلج. Alors انا وجدت اليوم درت دي باغل او سومون. غادي نعطيكم لي زانغريديون تاع لا بات. نيتيليزو 250 غرام دو فارين. نتوما لا باغي ديروا ضعف الكميه تقدروا تضاعفوا المكونات. 250 غرام دو فارين، 250 مليلتر دو لي تياد حليب دافئ. عندي وحده خماره هذه فيها 8 غرام، مغرف سكر مع شويه ملح. نستحقوا لو بلون دوف في العجينه وجون دوف نخلوه لا فان بور لا دورور. عندنا 25 غرام ابوبري اللي يكونوا 2 à 3 كويير دويل. هنا عندي ان ميلونج تاع زراره، زريعه الكتان، بذور الشيا والجلجلان. هنا عندي ان ميلونج تاع جلجلان. لي فين نسيت واحد 25 à 30 غرام دو بور اللي نزيدوها في لافان ابوبري اون غروند كويير ولا دو بتي كويير اللي نزيدوها في لافان العجينه. هنا عندي لو جون دوف زدت عليه اون كويير دو لي وزدت عليه شويه كركم بور لا كولور. هذه تقدروا تستغنوا عليها ما ديروش كركم سي با تري غراف. دروك دون ان ريسيبيون ولا في قصعه كيما درت انا. غادي نحكموا الحليب الدافي. هذه ركزوا عليها لي فيه باش الخماره دير المفعول تاعها. غادي نزيدوا عليها الخماره تاعنا مع السكر وغادي نحركوا المكونات حتى من الخماره تاعنا فوب. الوغ كي تتحل الخماره تاعنا غادي نزيدوا المكونات الاخرين اللي هما ان بلون دوف و 30 مليلتر ولا 30 غرام دويل، زوج مغارف كبار تو سامبلومون. غادي نزيدوا نحركوا ونبقاو نزيدوا في لا فارين تاعنا. لا فارين قلت لكم 250 غرام، انا بقاو لي زوج مغارف كبار من هذه 250 غرام ما يوتيليزيتهمش باسكو حسيت بلي العجينه تاعي ولات سي بون، ولات كيما راني باغيتها. نتوما على حساب النوعيه تاع الفرينه، كاين فرينه اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش. دابيتود ندير 250 غرام. هاد لا فارين ما شربتليش بزاف دوكو درت 250 غرام قل زوج مغارف. هذه اونتر بارونتيز بغيت نقولها لكم. انا توجور لا فارين تاعي جو بريفير نغربلها باش تجي العجينه خفيفه وهشه. قلت لكم غادي نبقاو نزيدو في الفرينه بشويه بشويه حتى تتلم لنا العجينه. هاد العجينه تجي كيما باتا مودلي تجي خفيفه، تقدر كي تدخلي صبعك يدخل. هنا وريت لكم غير شحال بقات لي من الفرينه، ما يتويزيتش كاع 250 غرام. كل فرينه وكيفاش كل نوعيه وكيفاش. دابيتود ندير 250 غرام تجيني هذيك هي. هذه لا فارين ما كلاتليش جايه تشرب بزاف. هنايا كيما قلت لكم اون فا انكوربوري هذاك الدهان. انا درت مغرف فريمون كبيره، مغرف وافيه باسكو تعجبني ريحه الدهان في العجائن. قولوا لي الا كان نتوما زيدوا مغرف كبيره سي بون. وغادي نخلطوها حتى تتجانس. من بعد اون فا فورمي اون بول ونديروها في زلافه هكا ونغطوها بالسيلوفان ونخلوها حتى تختمر حتى يتضاعف الحجم تاعها عاد باش نبداو نخدموا فيها. الوغ العجينه تاعي اختمرت وتضاعف الحجم تاعها. هاد العجينه تجي خفيفه تجي كالقطن. دروك غادي نديغازيها وغادي بهذوك زوج مغارف اللي بقاو لي من 250 غرام دو فارين غادي نحط شويه فوق لو بلون دو طرافاي وغادي نحط العجينه تاعي نزيد ندير شويه فوق العجينه ونبقى نحل فيها بالحلال باش نبقى نقطع. هي على باز انا كان عندي واحد المول غون ما فيه ني ثقبه في الوسط ني والو، غون كبير كنت نقطع به كي نبغي ندير لي دونات ولا لي باغل ولا وفي الوسط كنت كل خطره باش نقطع، خطره بكاس اتاي باش نقلع داك الغون، خطره بوشون، كل خطره باش ندير. دروك ما لقيتش مام با هذاك الطابع الغون ما لقيتهش، جو كرو خليته في الدار القديمه. دوكو جي غاليري باش لقيت الحجم اللي بغيته انا. سيت افيك ان بول افيك ان فير، المهم جي غاليري باش لقيت الحجم اللي بغيته انا. كما راكم تشوفوا قلت لكم نحلوها ونبقاو نقطعوا بلو سامبل كو سا. ما كانش نقطعوا ونحطوا ديريكتومون فوق السنين اللي غادي يدخل الفور. بيان سور نغطوه بالبابي كويسون باش ما تلصقناش العجينه ونكملوا حتى نكملوا كاع العجينه. هنا وريت لكم بلي بدلت، بغيت وحدين يجوا شويه كبار وحدين يجوا شويه صغار بور لي زونفون. المهم قلت لكم جي غالي غير ما تضحكوش عليا وصاي.
الوغ اون فوا تشوفوهم بداو يطلعوا شويه، الحاجه الاولى اللي ديريها سيدتي تشعلي الفور تاعك باش يسخن. انا درته 180 دوغري وشعلت عليه من التحت بالفونتيلو، وانتوما على حسب نوع الفرن اللي عندكم. هنا حكمت هذاك جون دوف اللي قلت لكم، خلطت معاه اون كويير دو لي وشويه كركم بور لا كولور، وغير افيك ان بتي بانسو هكا فوت عليهم كاع من الفوق، ودرت عليهم الزرارع. نتوما ديروا الزرارع اللي متوفرين عندكم في الدار تو سامبلومون. الوغ لي باغيل تاعي خرجوا من الفوغ، كيما راكم تشوفوا يجوا محمرين يجوا شابين. تقدروا ميم تيتيزيو هاد لاباط باش تصنعوا بهم دي زومبورغر، تصلح هاد لاباط تجي شابه تانيك. انا ما بغيش العجينه بزاف، ما بغيش حاجه معجنه سوا فخوب سوا عليها اللي نديرهم هكا رقاق. نتوما تقدروا تغلدوهم بلوس الا كون باغيين. كيما راكم تشوفوا درت وحدين صغار بور مي زونفون، درت وحدين كبار. دروك غادي نوريكم واحد لا بتيت روسيت بور لي غارنير باش تعمروهم. ابري سي جوست اون بروبوزيسيون، نتوما تقدروا تعمروهم بالحاجه اللي تبغوها. هنا عندي دي زافوكا اللي قطعتهم فين لاميل، قطعتهم رقيق رقيق. عندي فروماج انا اوتيليزيت فيلادلفيا، نتوما تقدروا تيوتيليزو نيمبورط كال فروماج بلون. عندي دو سومون فومي، عندي مورسو دو سيترون، وعندي لانيس، وعندي الملح والحرور بيان سور. الحاجه الاولى اللي غادي نديرها، غادي نحكم هذيك لافوكا، غادي نعصر عليها عصره تاع ليم مليحه، وغادي نزيد عليها شويه ملح وشويه حرور ونخليها دو كوتي. الوغ هنا حتى نحكم الفرماج بلون تاعي، وغادي نزيد عليه شويه حرور، وغادي نزيد عليه لانيس. لانيس هو الشبت بالعربيه، سي جو مي ترومب با قولوا لي صحوا لي. غادي تشوفوا بلي درت شويه وخلطت، من بعد بانت لي بلي خاص شويه، زدت شويه. هاد لانيس يجي بزاف بنين مع الحوت، كاع انواع الحوت يجي بزاف بنين معاهم. بون الحاجه الاولى غادي نبداو نعمروا في لي باغيل تاعنا، نحلوا لي باغيل اون دو ونديروا لو فرماج في لي دو كوتي. كيما راكم تشوفوا انا لي باغيل جاوني رقاق، علاش؟ باسكو كي حليت لاباط حليتها رقيقه، درتها 1 سنتيمتر ادمي. نتوما لا بغيتوها تجي منفوخه على هكا تخلوها 3 سنتيمتر. انا ما تعجبنيش البابه، اللي كيفي ما تعجبهاش البابه ترقق العجينه، اللي تعجبها البابه تغلظ العجينه. المهم غادي نيطالو لو فرماج في لي دو كوتي، وغادي نبداو نديرو في لا غارنيتور تاعنا. هذه جوست اون بروبوزيسيون، تقدروا تعمروها بالحاجه اللي عندكم في الدار، الحاجه اللي تبغوها. تقدروا تعمروها ميم بان ميلونج تاع طون، مايونيز والبصله الحمراء رقيقه مقطعهم تيدي، تخلطوهم كاع وتعمروها يجي بنين تانيك. ولا تقدروا تعمروها جوست فروماج وشاركوتري تانيك تجي بنينه. نتوما واش عندكم في الدار تو سامبلومون. الوغ هذا هو الشكل تاع لي باغيل اللي وجدناهم في رحبه. كما قلت لكم انا وريت لكم العجينه سورتو لاباط، وانتم لا فارس ديروا كل وحده ودير الحاجه اللي تبغيها، الحاجه اللي متوفره عندها في الدار تو سامبلومون. مي العجينه هذه تجي خفيفه وتجي شابه، اون بليس دو سا تقدروا ميم تكونجلوها. كما راكم تشوفوا انا درت دو بتي ساك دو كونجيلاسيون، غادي نحطهم في الكونجيلاتور، والوقت اللي نبغي نجبدهم ما يكونش عندي الوقت ولا نكون مقلقه ولا تكون بحرت لي، نجبدهم نسخنهم غير شويه في الفور ونعمرهم يجوا بنان. تقول هذاك وين طيبتيهم. ما تنساوش لي في الا جربتوا لا روسيت تبارطاجوا معايا لي فوتو في انستغرام، غادي نخلي لكم انستغرام تاعي هنايا. مرحبا بكم كاملين. ما تنساوش ثاني تخلوا لي جيم للتشجيع وتتابوناو ولا مازال ما تابونيتوش. انا نقول لكم تهلاو في رواحكم، خليت لكم الخير ان شاء الله.